السلام عليكم، شلونكم اعزائي؟ شلون الصحة؟ اهلا وسهلا بكم قناة جمال الشطارة. رجعنا اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم هو من سلسلة المقاطعة. قبل ما نبدي لا تنسون دعاء لاخواننا، الله يفرج عليهم ان شاء الله. امن يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء، يا رب قد طال البلاء وتجبر الاعداء وانت من تدبر الامر من السماء. اللهم انصر عبادك المستضعفين، افرغ عليهم صبرا وثباتا وجبرا، اللهم امين. طبعا ثمن الحرية غالي جدا غالي، الله يفرجها عليهم ان شاء الله عاجلا غير اجل. الجزائر بالاحتلال الفرنسي 132 سنة خسروا 1.5 مليون شهيد. احنا نقول ان شاء الله الله يفرجها عليهم ان شاء الله اليوم قبل باكر، الله كريم، الله ارحم الراحمين. طبعا هاي الايام السوداء بعدين من واحد يتذكرها ان شاء الله، وكان مؤدي كل اللي يقدر عليه، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. طبعا راح يكون فخور ان شاء الله بنفسه، كل ما يعبرونها بأقل خسائر يعني مادية وبالأرواح، أهم شيء هي الأرواح طبعا، بس خطايا يعني بالخيام ظلوا. الله يفرجها عليهم إن شاء الله، الله كريم، الله أرحم الراحمين. بالنسبة لشغلة المقاطعة، أكو يسألون مثلا إحنا اشترينا منتج وطلع هو هذا مو يعني مقاطعة طلع، ويعني إحنا كنا مقاطعين وفترة طويلة وهاي من الشهر العاشر، يعني شنو إحنا نعتبر هسه مو مقاطعين؟ لا يا معودين، شنو السالفة؟ يعني إذا اشترينا منتج دائما أقول لكم بالغلط، مو معناتها يعني إحنا راح نقول مو مقاطعين نظل نشتري منتجاتهم، لا، هاي واحد عرف المنتج حتى يعرف البقية وما يشتري بعد. وأكو شغلة بعد بالنسبة للشين، هم صار فترة ناس تقول عليها مقاطعة، ناس تقول لا. اللي عرفته آخر شيء إنه هم عندهم 5% استثمار شركات صهيونية، تمام؟ ناس تقول 5% شيء قليل، احنا معتبرين شيء ان هي اصلا بديل لذيك الشركات اللي هي اصلا 100% تدعم الكيان الصهيوني. ناس تقول هاي 5% راح تتحول ملايين، راح تتحول صواريخ، هاي بيها اشلاء اطفال، بيها ناس خطية. فانا بالنسبة الي حتى شيئا حاليا مقاطعتها، تمام؟ الله كريم، الله يفرجها عليهم ان شاء الله. المقاطعة محققة ارقام عالية ومستمرين ان شاء الله بيها. فيديو اليوم هو عن شامبو أصايل وبلسم أصايل بديل الجارني وهربل اسنس والأنواع المقاطعة. هو هذا الشكل مالته، العبوة هي 750 مل، خلاصة الطين الخاوة والكرياتين. نجي للطين الخاوة، هو طين طبي معروف عندنا احنا بحضارة وادي الرافدين، لقوه على ألواح الطين قبل أكثر من 2500 سنة قبل الميلاد، انه استخدموه بالعلاج، تمام؟ الصناعة طبعا سورية عربي هسه هو المنتج، وتنتبهون اكو انواع مقلدة. هسه هذا شوفوا كم مرة عايدين الاصلي، هنا الاصلي راجعين كاتبين هنا اصايل الاصلي، راجعين هنا sticker. مو انا مرة اشتريت نوعية، خلنا اوضح لكم. هذا ال sticker 100% بضمان شركة نور كانون، هي هاي الشركة الاصلية. مرة اشتريت منتج لأن أصايل وكذا، بس بعدين طلع مو زين، طلع ذاك تقليد، ماشي؟ فتنتبهون. هسه هذا المنتج ممتاز. وهذا التركوازي هذا شامبو، لأن هسه احنا شو عندنا؟ هذا الماروني بلسم، أنا بالغلط اشتريته بس الحمد لله زين طلع، يعني هسه هو عادي هم بديل بلسم جارني، تمام؟ هم نفس السعر 3500 دينار عراقي، تقريبا $2، الحجم 750 مل. وإذا تردون عادي هو ورا الشامبو مات أصايل تستخدمون البلسم. إذا عندكم أي منتجات تريدونها بدائل تركوها بالتعليقات. إذا عندكم أي سؤال، مع السلامة، الله ياكم، في أمان.